السلام عليكم، المجد والخلود لشهدائنا الابرار، ومرحبا بالناس اللي راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير دي زاد. اليوم الحصة تاعنا وين غادي نتكلموا على كلاب الفيرما، وين رجعوا صايك رجعوا بقوة، يعني بالتليفون من اجل تغليط الراي العام كما داروا في 2017. جيبوا خالتكم مريم، دروك بقات لكم، ما تنساوش خالتكم مريم، راكم عاقلين عليها نهار اللي عطاوها الدراهم في سيدي موسى وطاوها من حداد يمدلها ومول الفيرما يمدلها والناس يمدوا لها في الدراهم وكلش وهي تبرح، راكم عاقلين عليها. ما تنساوش يا مول الفيرما، روح جيب خالتك مريم فانيك تهدر، دير لك فانيك، دير لك حصة، روح تجيب خالتك مريم. ما زالت لك خالتك مريم، خاطش هادو المخنثين لما يدوروا الشعب فاق بهم، الشعب فاق بهم في 2017 وزاد فاق بهم بمرور الايام، زاد فاق بهم باللي هادو ناس يخدموا كالرقاصات. تروح للبار الا شمت عندك الدراهم، ال patron فماك لا يدور، فماك الجيرو لا يدور، يعرف باللي الطابله هذاك فيها عندها الشكاره، كي يدير لها المخيرة تاع البار اللي تدور المخيرة ديال روحي فماك ويكمرصا ويكمرصا التبرع ويكمرصا من ويكمرصا من ويكمرصا تورنية تدمر تورنية. ولدو خاصو les couches ومرتو خاصها بيت تروح تفوت. هادو الصحافة صاروا كيما هاك، راقصات تاع ملاهي. حط الدراهم راه معاك، حط الدراهم راه معاك، خاطش في الفيرما رباو هادو هما الكلاب اللي رباوهم اشرس من مول الفيرما، اشرس من اسيادهم، باش يكون على بالكم. دروك انا كي يجي هذا ملوي يقول لك رئيس الاتحادية شبعان وبيدير حمله بدراهمه، كيف بيدير حمله؟ انا بيدير حمله روحو، بيدير حمله، كي بيدير حمله مدراهمه؟ كي يدير مدراهمو، كي يدير بالفراشيط بالعملة الصعبة، كي يدير بدراهمو. قلنا كي يدير بدراهمو الخيرات اللي داهم من بشار وباعهم بالاورو والدولار، الخيرات اللي داهم التراب، الرملة اللي كان يدي فيها من الجيجل ويبيع فيها بالاورو والدولار، هذو هما دراهمو. هذا هو اللي شبعان، هذا هو الشبعان اللي نتوما عندكم، هذا هو الشبعان. قول لي نهدر معاك، 1000 هكتار، 1000 هكتار في تيارت، 1000 هكتار في تيارت. قول لي هدر معايا، شكون هو الشبعان؟ شرا لك باصات ب 400 مليون 2018، شرا لك باصات في عرسك، دار لك cadeau باصات ب 400 مليون. قول لي انت شكون؟ انت مراسل نتايا. ماناش باغيين ندخلوا لكم في البيت تاعكم، في المنازل تاعكم، كيفاش وصلتوا لهذه المناصب، باش انا باغيين نوصلوا لكم، ماناش باغيين نوصلوا لكم بواحد الصوالح. قولوا لنا نتوما. اعطونا كيفاش وصلتوا نتوما. انت مراسل، انت كنت نعقلوا لك في الشروق، كنت تدور في الملاعب، نعقلوا لك سبحان الله، كنت تكتب وترسل لل journal يديروا يعطوك 500,000 من السيمانة للسيمانه، 500,000. بصح كي وصلت قلنا كي وصلت نتايا، انت كي تجي بديروا على بالك حمله غير هي وتعاودت تاع الشبعان، باقي قارعون بالشيخ يقولنا شبعان فانيك. شو كي ترونجو بالشيخ فتعيولو له قلنا شبعان، سي ماشي شبعان. انا نبقى مخلوع كي تقولوا لنا نتوما بيدير حمله. علاه راه حاقد وبيدير حمله بدراهمو؟ علاه هنا بنادم نشوفو يخسر في حاجة بيوصل. حنا كنا نشوفو الميروات يخسروا دراهم يشروا اصوات باش يولي maire، باش يولي maire يخسر صوت، يخسر دراهم باش يجيب اصوات. حنا شرنا الميروات كيما هكا. هذه هي، شاهدنا حتى شفنا حتى والديكم كاع كاش الراجل فيكم موتي. وين نعاودو؟ أين الجزائر الجديدة من تفرعن هذا المتعجرف الذي عاد في الأرض فساد وبذر الأموال الشعب، بل وسرقها مع الأجانب، وكرس منظومة الفساد الرياضي وخلف تعليمات الوزارة. أين محاسبته في ملف سرقة التربة النادرة من ولاية بشار وبيعها مباشرة بالعملة الصعبة في زمن العصابة؟ الشعب يريد محاسبته وتخليص الكرة الجزائرية من هذا النواجيس، يعني من هذا الناس نواجيس نقولوها ونعاودوها. هذا الناس ما يستاهلوش. على بالك تسكت، تشوف كيفاش وين وصلنا، تشوف وين وصلنا وين يعرضوا لك بالشبعة. يعني ما تقوليش شبعنا cuisinier، ولا حنا ما يجيبوا لنا cuisinier شبعان ما ياكلش. علاش دخلني في دراهم وانا راني نهضر عليه في التسيير؟ انا ما تقولي لا شبعان ولا ما تقولي والو. انا قول لي انا في التسيير، التسيير فاشل. لا انا نبقى حاير. انا دروك les arbitres هذا عوينه وهذا ما نلومهمش. تلوم انت واحد في وسط قصعه تاع في وسط طوماطيش خامجه تلومه، هذاك mais راه جاي من قصعه خامجه. انت شوف شكون اللي عينه، شكون اللي قبله، شكون اللي داره. donc انا ذا عوينه هذا اللي دار الديقه البارح مع عين منيله لابسيه خوا الريه تاعو من التصفار من الريح، الريه تاعو خوات باش يقاليزيها وباش يزيد باش يقلص ويزيد ال but الثالث. الريه تاعو خوات. انا دروك انا ماشي ما نلوموش. شوفوا كيفاش تراه صاري، بعد نحكموا على arbitre، نشوفوا شراه صاري من بعد نحكموا على حكم. كي تجينا تحكم على حكم، انا ما نديرش حاكم، ما نديروش سبه. انا نشوف شكون اللي داره وشكون اللي يتحكم، وعلاه هادو تعاقبوا هادو les arbitres. ورونا les arbitres لا تعاقبوا، يعاقبوا الراجل اللي ما يبغيش يمشي معاهم، يديروا له السبه ويعاقبوه. بصح اللي هادو تاوعهم، هادو تاوعهم هادو. انا بقى الناس راهم يقول لك عوينه عوينه، ما تقولوا لناش عوينه، قولوا لي غوتي، قولوا لي لجنه التحكيم، قولوا لنا كيفاش صوالح كيفاش دايرين. ما تجيش تقول لي انايا عوينه عوينه عوينه، عينه برك. هذا عوينه، هذا l'arbitre عينه، مش راني جاي معاه انا. الله يجعل يضربوه radié complet. هادو les arbitres اللي راهم دروك radiés كاع. لازم مصلحة complet. بصح مادام يجيبوا مصلحة منتوفة من الريش، mais تبدا تصلح تخلي موراك يمكن له. انا نقولها لك خويا، ما غادي نديرو والو. انا كاطرو رانا نهضرو ما كان والو، نشوفو منا المارس ومن بعد راهي ليكم. وإلا راكم معولين على خلاوتها، الله يجعل ربي يكمل لكم في طول تزيدو تنكشفوا فانيك مليح. إلا راكم معولين على خلاوتها، الله يجعل ربي يزيد. أنا بقيت مخلوع ذاك ملوي ولا يقول لهم هاك بالماضي، قال لازم نكون. ودي ما تدخلش بالماضي، ما تدخلش بالماضي. بالماضي طردك، قال لك انت ما تجيش عندي، طردك انت بالماضي. بالماضي انت ما تدخلش بالماضي، ما تدخلش بالماضي. باغيين خاطش علاه بالماضي نتوما بيديروه videur، دايرين بالماضي videur. بالماضي فاق بكم، قال لك انا ما ندخلش انا في ال politique هذا، قال لكم ما تدخلونيش في ال politique. انا جيت باش نشوف les partis، انا ما جيتش ندير حمله انتخابيه، انا ما جيتش ندير حمله، انا جيت نشوف les partis ونروح. في العقد عنده بالماضي، في العقد عنده يدور هنايا يشوف المباريات هنا في الجزائر، من حقه يجي. ما جاش يدير لكم حمله، ما ديروهاش حمله ليكم. هذه باش يكون ما تبقاوش ديروها لنا حمله ليكم، هذا ما جاش يدير لكم حمله. بالماضي راه في 4 ايام هنايا، راه في 4 ايام، 4 ايام هو هنايا. جا هنا قعد يومين ومن بعد راح لوهران، راح للسطاد تاع وهران، ومن بعد راح للجزائر. قال لك وقيلا راح للجزائر، راح للجزائر. ما جاش يدير لكم حمله. نتوما شبعان شبعان.